أبو ممر هو حد دكتور دبرتسيان جبر ميكيل صمدو تغارو إيرتراويان زي سعر مخانو زملاخته توقامي مدر أسمي علم بريزيدنت جيزاوي ممحدار تግራይ جنرال ታደሰ ወረደ ዘይተረኸበሉም መድረኽ ዝኽሪ መበል 130 ዓመት ኩናት ዓወት ዓድዋ ተኻይደሎም ኣብቲ ኣብ ከተማ ዓድዋ እሰለጠ መድረኽ መስረት ብምግባር ዝሓለፉ መልእኽታት ሒዝና ይመለና سراوت إثيوبيا شعبيا كوك عين فقدينا كبل أمانيل آسفا قليسهم مكتل أبو مبره وحات أتو أمانيل آسفا أب واناوي كنتات منقص سراوت إثيوبيا ناب تግራይ مسرت بمقبار نصر زبالة قبر ملسي بلام نخلهم كنوغو مناكل إتا ماجر شما حايلتات مكلخال إثيوبيا فيلد مارشال برهان جلا أتنقعهم بزي حقاوان دلالو تتاليلهم ناب سدت كامروحو أب منقصقاس زنبرو سبحالو 130 منسيات تግራይ أب تحتي قطر كمزوعالو بوليس قليس ألام ميسايلات إيران إثيوبياوان إيرتراويان أتقعملهم كبير عاطفيتاوي ملاش إيران أب لعلي هاجرات مأخلاي مراقن تحستات أمريكان إسرائيل نتراخيرو قصدلهم نفرت وق أمريكا كمزود قادما تفليت ألهم إيران مس أمريكا دردر أيك قبرنية كتبل أفليت ألام أدماس اتي كوينات الناسفح أبز خدل زل أوان حزب الله أبلعلي إسرائيل مدقعتات ميسارات درونات أكايدلهم زي كمزلون كلو أوروبيان حقرات عباي بريطانيا جرمن فرنساينون نابتي أبزبام أخلاي مراق أنصار إيران زكاير زلو كوينات كحوسا كمزخلا أفليت نلوم